Pape تاع les sauvegardes du patrimoine. Pape علاه pape في l'église في بلادهم هما ما راهمش، راهم مغلوقين. نهضروا على ال patrimoine، حماية تاع التراث. يضحكوا علينا، يقول كذا الشعب هذا يعني يريبوا في هذه. ما عرف صح قالها بن خلدون ولا ما قالهاش. قال لك يرفدوا، قال لك بن خلدون قالها، قال لك يبنوا يرفدوا الحجارة تاع البناء الروماني تاع الرومان، يبنوا به، يريبوا به يبنوا. ما عرف صح ولا هي كاينه منها شوية. كاين بناو بعض المساجد والاخر على انقاض تاع الرومان، استعملوا الحجارة تاع الرومان. بصح هي لازم نحافظوا على التراث، لازم نحافظ على التراث ما نريبوهش، بالعكس ثمنوه. رشيد هنا ولا ما ركب ولا ما ركبش؟ او ركب او هنا خليناه ليه كي ما هدرش. ماهيش عارف ما هدرش كاع، تقول انا شكيت عمك انت ماهوش انا هو انا. او يخمم يسمع التراث، او يسمع التراث. تليفون batterie حبست كامل ما حبش يطلع. تسري لا هذا الطريق هذه معرفة. هذه خدمة لاين زمان، مش عارف لاين ولا mais l'idée تاع ال pont هذا هنايا. داروا شحال من pont او اذا مازال قرينا. انا قرأت في ال journal الصباح ال pont تاع قسنطينة في العام 4 suicides. ايه هما عندهم. ايه وبعد عندهم، مش عندهم les ponts. بصح هذاك suicides. ايه بصح هذاك le pont هذاك عطى لهم هذه الفكرة هذه. وشنو 50 في العام، في 4 سنين ولا في العام. ايه mais les suicides كاينين partout، sauf في قسنطينه عندهم ال pont، عندهم le suicide par le pont. Donc c'est plus spectaculaire، c'est plus السيد قبل ما يروح يخلي la trace تاعو. Centre professionnel. هذه تريبولي. وهنا تبدا la rue حسيبه بن بوعلي. حسيبه بن بوعلي وحمود بوعلام. ولا ما علاش الا انا حسيبه. بكري نبدا نخرجوا في الشمال ديالها. الشمال خرجوا هنا تطلع ال pont تحب تولي فوق l'autoroute، من هنا تكمل الشمال. انا اللي قلت اللي chemin de fer ريبوها، نحاوها ماشي ريبوها، فرصاوها. حياتي كاع ما قدرتش نظل نحلم بها. كان نهاري تاع البيس واحد العام هنايا، هبطت هنايا وكملت نجري retard. ال bus هذاك تي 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 حبس لي يركب ركب حبس لي. هذا الصاد اللي جريت فيه في الحمى راهي في تريبه. يعاونوا فيها. حوالي كامل هذا اللي كان l'école. هنا راح ما يديروا une gare، بصح ما داروهاش. لا. Une gare، la gare centrale تاع Alger هنايا، شفت la maquette تاعها. بالكور الزين يا. ماكيت قالت هذا هو les hangars، هذا les ateliers. البارح شكون اللي كانوا هذا؟ حسبته السينما، حسبت ستة ونسيت واحدة سيلكت. هذه كاع راهي في التريبة الحالة. ها؟ هنا يديروا projet تاع البرلمان. اي. البرلمان والغرفة السفلى. ولا غير صح، عيب عيب علينا درك حنايا دولة مازالت تستعمل في البنيان تاع فرنسا، وراهي السيادة وراهي la souveraineté. بني البرلمان تاعك يا صاحبي، مازال تستعمل في البرلمان اللي كانوا فرنسا تدير فيه. بني البرلمان تاعك، surtout les institutions تاع الدولة. يريبوا بني. ما يريبش، يخليهم يروح بلاصة واحدة أخرى يبني الشاطئ غير بناهم ثم، يخليهم يديروا مسرح، يديروا مع باش هنايا. وبني برلمان شباب تاعك، بين انت المرحلة اللي حكمت فيها، قال ها واش درت، حاجة ترمز للسيادة الوطنية. برلمان يكون algérien. مازلت تجتمع وين كانوا مجتمعين بكري عن تقيوس برلمان تاع فرنسا. ما يضحكوا علينا déjà. ال théâtre ولا قال معليش théâtre. داروا هنا واحد الماكيت تاع برلمان و les deux parlements، مجلس الأمة ومجلس النواب. كان داروه والله غير روعة. بصح هنا ثاني الضيق. ما كاش الضيق، يريبوا على كان الضيق كان كيما ليا اللي راه الضيق أكثر من هنا. هنا كيريبوا يريبوا يريبوا، ils vont faire de l'espace، يكريو des espaces verts، ما عادش يبنوا كلش، يوسعوا الحالة. هنا اللي المشكلة، هذا ال tronçon من حتى اللي اللي شوية فيه. ايوا لا يسمعنا، لحقنا حنا شانا نوفر ليال تاع بكري يعني. واش كيتروجي يا مدام؟ هادو les taxieurs يحبوا يمشوا غير هاد الجهة باش يهبطوا اللي قريبة، باش يردوا الغاشي. تريبولي. تريبولي. Restaurant spécialité poisson, je parle. صندوق الوطني للتوفير الاحتياط. هذه الخرجة وقيلة تاع ال tunnel هذه، non؟ La gare tunnel ولا gare؟ ايه عندي بزاف نعيش هنايا. كبرنا بكري، le chien qui fume، ال bar le chien qui fume، وهذه واش هذا ثاني حب يدخل للسبيطار. آخر ما الطريق يعودوا يتحسوا. ماشي منا هكذا. هو قالك ديني الباب، الباب راح للباب وطنية.